قناة عوافي. نعم. يمكن يعني اللي سواها الرائع أستاذ علي كاظم، صديقي وأخويا، ومشينا بدرب طويل، يعني الحمد لله أنه هو قدر يحقق هذا الشيء. الحمد لله. لا تتوقعين قناة عوافي أنه هي قناة وصارت، لا لا مو هيك. قناة عوافي بدأت، أنا أقول لك إياها، بعدة برامج وبعدة أمور، ومنها طلعت هاي القناة. ليش؟ لأن أستاذ علي صار قريب على الطباخين وعلى الشيفات وعلى هاي، فعرف شلون يبني هذا الأساس. أنا أو من البداية سوينا إعلان، وحتى ذكر خابرني قال لي تسوي إعلان قناة عوافي. زين أنا وين؟ أنا قاعد بالكرفان. بالشركة. وين؟ ورايا ظهر أسود جوزي وصورت. فالحمد لله والشكر، يعني هذا الرجل مبدع وقدر انه الحمد لله، كل التوفيق ان شاء الله يبدي بطريق تحقيق الحلم، يعني ان شاء الله.